السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واليوم البنات راه فيديو جديد. اليوم البنات جيت نشارك معكم الغدا ديالي هذا النهار، وبغيت ندير شوية ديال البرماش وقلت علاش ما نشاركوش مع البنات. والمهم البنات خليكم مع الطريقة ديالي. البنات انا كنت كيتسحاب لي كنت كنصور وانا راني ما كنتش طالقه الكاميرا. المهم هنايا البنات لهاد برماش عندي هنايا راني درت شوية ديال الزعفران شعره، درت المعدنوس مقطع، درت شوية ديال سميتو الثومه شوية منقي وشوية ما منقيش، ودرت هنايا شوية ديال الفليو. ها هو عندي هنايا درت النص وخليت النص. المهم انا البنات غير قبلوا لي على هذا الفيديو هذا، انا كنت كيسحاب لي طالقه الكاميرا وهي ما كانتش مطلوقه. صافي البنات ودرت الحلبة حتى هي راني درتها هنايا. ها المهم البنات صافي بقات ليا هاد العطريه هادي. عندي هنايا البزار وسكينجبير والخرقوم مخلطين، وعندي هنايا شوية ديال سميتو شوية ديال زريعه القزبور، عندي هنايا راس الحانوت. المهم راس الحانوت ولا المساخن كل واحد اش كيقول لهم، شوية ديال الملحة. صافي هادشي اللي عندي هنايا البنات. ما بغيتش ندير هاد الملحة هادي كاملة، خفت لي ملاح ليا. صافي البنات وهنايا خلاص راني عندي شوية ديال هاد الثومه هادي، انا عندي مزروعة زرعها عندي في السطوله حدا الباب. عندي هنايا غادي نقطع النص، غنقطعها غير بحال هكايا ها كيما جاتكم طويلة. المهم كتعطي واحد المذاق زوين. واخا دايرة انا الثومه زدت هادي معاها، وهاد شوية غادا غادي نخليها راه مازال غنحتاجو مع هاد الفليو هذا. صافي البنات هنا هادشي اللي عندي. غادي ندير شوية ديال البصله غادي نقطعها البصله كما بغيتو تقطعوها قطعوها. كاين اللي كيقطعها طويلة هكايا سيوفو، كاين اللي كيقطعها غير هكا كارويات. انا كتعجبني نقطعها كارويات كتجي مربعه، كتعجبنيش تبقى هكايا باينة بزاف بحال ما طايباش. وهذا راه برماش البنات اللي شاركت معكم اليوم، راه برماش ديال الشيوح الناس ديال الحاجب. هذا هو البرماش اللي كنديرو ملي كتولد شي مراة هكا شي نفيسة كتكون، كنديروا لها الطريقة هذه اللي شاركت دابا معكم. انا درتها لكم بهذه الكمية اللي قليله، والناس اللي كتكون عندهم شي نفيسة راه كيديروه هكايا الدجاج بزاف، ويديروا كيكون الدجاج ما مقطعش. المهم انا درتو غير ديال داري، غير المهم كمية قليله وشاركتها معكم. راه هذه هي الطريقة اللي كنديرو ملي كتولد شي مراة بحال هكا نيت بهاد المساخن هادو، هاد الطريقة هذه. هذا انا ما عنديش مرسيطه ما درتهاش فيه، وما درت فيه زعيتره، درت فيه غير فليو اللي درت فيه وخلاص الحلبة وداكشي شاركت معكم. وهنا غندير واحد نص كاس ديال الماء باش يتشحر ليا هاد العطريه هادي تدخل مزيان في هاد اللحم هذا ما يجينيش بيض. ونسيت ما قلت لكمش درت واحد المعلقة ديال الزبدة ديال السمن اللي كيبغيها، انا راني درتها. صافي دابا غادي نشعل عليه البوطه يتشحر ليا مزيان، غنخليه يتشحر مزيان باش تهبط هاد البصله هادي، باش ملي ندير له الزيت تكون العطريه شربات دخلات في اللحم. صافي هنايا البنات عاوتاني راه عندي غادي نصاوب هنايا هذيك الكاشيره. عندي هنايا الكبده وهاد الحارات هادو راني غنديرهم حتى يطيب لي برماش، غنديرهم غير من الفوق باش ما يمشيوش يطرطقوا. وعندي هنايا هاد عندي الكبده وعندي هاد الثومه هادي اللي غادي نقطعها حتى هي تطحن معاها، وعندي هنا واحد الرويس ديال الثومه. وشنو اخرى غادي نديرو؟ عندي فليو وندير شوية ديال الملحة والعطريه. المهم انا غنشارك معكم الطريقة ديالها. البنات هنا الكوكوط ديالي راه تشحرات مزيان، ها نتوما تدخلات ليا العطريه في هاد اللحم مزيان وداك الشيء. عاد غادي ندير دابا شوية ديال الزيت. وندير شوية ديال الزيت البلدية غير واحد شي شوية البنات. فاش كانت عندي الزيت البلدية موجودة راه كنت كنطيب غير بيها، ما كنديرش كاع الرومية. ودابا ملي ما كايناش راه حنا غير كنسمو بها وصافي. صافي دابا هنايا البنات غادي ندير الماء الكافي ونردو يطيب. صافي البنات هنا غنصاوب ديك الكاشيره ديالي ديال المساخن. هنا البنات راني عندي الثومه ها هي منقياها، غادي نديرها غير في هذا ال mixeur هذا. عندي هنايا المعدنوس ها هو راه مقطع، عندي شوية ديال الفليو، وعندي هنايا هاد الثومه هادي حتى هي غنزيد نقطع منها هاد الوريقات ديال الثومه. ملي تكون عندكم بحال هكايا اللي عنده مزروعة اللي كاين في العروبية ولا شي حاجة راه كتكون عنده. انا زرعها هنايا عندي في الباب دايرها في السطوله وزوينه نايضه ولا الا كتنفعني كنبغيها كنقطع منها هكايا كندير في هكايا في الربيع فاش كنطحنو وداكشي كنديرها معاه، كتعطي الريحة ديال الثومه بحال دايرين الثومه، ما كاين زعما الفرق بينها وبين الثومه. عندي هنايا البنات العطريه، عندي هنا شوية زريعه القزبور، داكشي اللي درتو في داك البرماش اللي غادي نديرو هنايا في هذا الكاشيره. المهم البنات عندي هنا زريعه القزبور، عندي هنايا معلقه ديال المساخن، عندي هنايا واحد المعلقة كبيرة مع مرش ديال المايزينا، هي اللي كتخلي لكم هاد الكاشيره كتجي مجموعة وكتقطعوها كتجي مقاده ما كتفرتتش. وديروا هاد الطريقة هذه وردوا عليا البنات في التعاليق، راه كتجي غزاله. هنا البنات عندي البزار، سكينجبير، الخرقوم، انا مخلطاهم دائما كنقولها لكم. هاد الطريقة ديال هاد صافي البنات غادي ندير شوية الملحة. انا البورماش اللي كندير البنات ماشي كنشكر لكم راسي، راه اللي ذاقو عندي كيحماق عليه وكيقول لي عطيني الطريقة ديالو وداكشي باش نشاركو معاكم. واخا راه عندي شحال من مرة دايرة عندي في القناة. المهم اليوم بغيت نشاركو عاوتاني معاكم، تشهيتو قلت اي حاجة غنديرها نشاركها مع خواتاتي، راه ما كتجيني حتى حاجة نديرها وما نشاركهاش معاكم. وندير هنا غير واحد البيضة، انا ما غاديش نكثر بزاف، غير بيضة وحده غتجمع لي مع ديك المايزينا، غتجمع لي هاد الكاشيره هادي. صافي. هنا عندي الكبادي، عندي هنا جوج كبدات، كلشي كنطحنو يا البنات، ما كاش كنخلي الكبده تبان مطحونه، زعما غير مقطعه هكا، لا كنطحن انا كلشي وكتجي غزاله هاد الطريقة هادي البنات. صدقوني والله الا درتوها غتولي عندكم دائما فين ما تنوضوا ديروا الرفيسه ديالكم ولا بورماش غديروها، كتجي زوينة هاد الطريقة هادي. انا راه ما كندير فيه لا عدس لا حتى شي حاجة، ما كيعجبنيش بالعدس، كنديرو هكايا. دابا غادي ندير واحد شوية واحد القطيره د الماء باش يتطحن لي، غير واحد ربيع كاس غسلت من ديك الكبده. صافي. هنا غندير اشنو ندير، غندير واحد شوية ديال الزيت البلدية، غير واحد شوية البنات باش يجي حتى هو من السم. صافي هادشي اللي غادي ندير دابا، غادي نطحنو. المهم دابا غادي نطحنو وغادي نرجع معاكم. صافي البنات هنا انا راني طحنت هاد الكاشير ديالي اللي غادي ندير. شوفوا البنات انا ما غاديش نديرو يطيب لي في الميكا ولا دوك كي كيديروا شي بلاستيك ولا شي حاجة، انا غنديرو في الفران وغنديرو في هاد المولات هادو همايا. هنايا غنديرهم غير واحد شوية ديال الزيت ندهن هاد اللاطات ديالي. غير واحد القطيرات ديال الزيت باش ما يلصقوا لياش. المهم غير احتياط هكايا وصافي. كيجيو حتى هكا زوينين وكيبقى الشكل ديالهم مقاد. المهم اللي بغى يديرهم هكا يقطعهم يديرهم، اللي بغى هاد الطريقة يديرها، انا غنديرهم هكايا كيجيو زوينين. باش كيبقى لهم الشكل ديالهم ما يخسر حتى حاجة، تحطوهم هكايا بحال يجيوكم بحال مادلينات كيجيو زوينين، هما غاديش يجيو طالعين بزاف. هنا راني بديت كنصاوب الملاوي ديالي. هانتوما العجينة راني عجنتها وخليتها كترخى ليا، والملوي ديال البرماش راه ما كيكثرش فيه الزيت بزاف، غير شي شوية ديال الزيت. هنا راني ساليتهم كاملين، بقات لي غير هاد الوحيدة هادي كنقادها معاكم. والملوي راه كلشي تبارك الله كيعرفوا، انا غندير غير هاد الرغيفات هادو رقاقين كيجيو زوينين في هكا في برماش، ما كيجيوش غلاضين. والملويه البنات ديال برماش راه ما كيتفرقش من الداخل بالطحين ولا بالسميده، راه ما كندير له حتى حاجة، انا كنديرو غير بحال هكايا. ها العجينة ديالي راه ارتاحت ليا، عجنتها قبيلة وخليتها كترتاح، ما شاركتش معكم العجينة، راه تبارك الله كلشي عارف العجينة ديال الملوي راه كلشي كيديرها. صافي دابا انا غنقاد هاد الوحيدة هادي، والمقله راني درتها كتسخن، غنبدا نطيب. ها كندير له 3 ديال الطويات باش كيجيني ديك العجينة فيها الطويات بزاف. صافي العجينة راها مرتاحة. دابا غنبدا نطلقها، المقله راه كتسخن ليا باش ندير ديك الوحدة طيب ليا. نحاول نضرب هاد الجناب هادو نقادهم مزيان، والملاوي راه كيبغيو يجيو رقاقين هادو ديال البرماش ولا رفيسه، المهم كل وحده اش كيقولها، راه كيبغيو يجيو رقاقين ما كيكونوش غلاضين. الا باش ما كتكونش فيه ديك العجينة لداخل كيجي شكلها بحال شكل الوريقات من الداخل. وصافي البنات دابا انا راني غادي نديرو يطيب. هنا البنات الملوي ديالي راه بدا كيطيب، هانتوما انا راني كنبقاو نقلبوا على هاد الجهة ونقلبوا على الجهة الاخرى. صافي غنخلي الملوي ديالي حتى يطيب وغنبدا نفرتتو وصافي. المهم ونشارك معكم القصيعه ديالي كي جات. صافي البنات هنايا الغدا ديالي راه طاب ليا، هانتوما هاد بورماش هذا هاد راه طابت ليا تبارك الله المريقه وجاية خاطره كي كتجي المريقه ديالو. ودابا راني غادي نبدا نسقي هاد القصيعه ديالي. وهاد الكاشير هذا هانتوما شوفوا كي كيجي، راه كيجي تبارك الله غزال وكيجي ناشف ما كيجيش كيتفرتت لكم. هاد الطريقة هادي راه زوينة درتو في الفران. صافي هنا البنات غنسقي القصعه ديالي. واللي تشهى هاد بورماش هذا يسمح ليا، واللي كان قريب ليا يجي عندي مرحبا به نديرو له. وهذه البنات هي القصيعه ديالي ديال بورماش، كنتمنى تعجبكم. هانتوما شوفوا كي جاية تبارك الله غزاله كتشهي، ما شهيتكم البنات فيها. وهذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى يعجبكم وتشجعوني وديروا لي like و partage الفيديو. وبسلامه عليكم حتى لشي فيديو اخر ان شاء الله، وبسلامه عليكم.